السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي مشتركاتي الأعزاء، نتمنى إن شاء الله تكونوا في صحة جيدة، وإن شاء الله يا ربي تكونوا غاية. اليوم إن شاء الله بحول الله الوصفة تاعي تاع نهار اليوم إن شاء الله بحول الله جبت لكم كيكة تاع التفاح اللي معتمدة عندي ونبغيها بزاف في المنزل أنا والأولاد تاعي. نروحوا المقادير وطريقة التحضير. عندي 3 حبات بيض، 150 ملل تاع الزيت، عندي 150 ملل مزيج بين لو جو دو سيترون و لو جو تاع برتقاله، لو جو تاع ليمون الحامض اللي هو القارص، والمزيج المزيج الزاوج اللي هو عصير البرتقاله اللي هي 150 ملل كيما الزيت. عندي 125 غرام تاع سكر، عندي ياغورت تبغي ديري تيا ياغورت الطبيعي، انا هنا درته بالمنكه تاع الفاني، كيف كيما تبغي ديري تاع الفاني تبغي ديري تاع الطبيعي. عندي هنايا 110 غرام تاع الياغورت، عندي لو زيس دو سيترون و لو زيس تاع لورانج، عندي المزيج من قشور البرتقاله ومزيج من القشور الليمون. اخواتي هنايا درت اون بانسي سال اللي هي القرصه تاع الملح، ودرت ملعقه صغيره تاع لافاني. انا غادي ندير في الخلاط الكهربائي نضربهم كاع نخلطهم. حاول اخواتي كيما دربته كيما هكا، كي دارت لي هذيك القشقوشه كيما هكا تاع كي الرغوه، حبست نجي هنايا نديرها لو سالادي تاعي. عندي 2 خميره تاع الحلوى اللي هي 8 غرامات اللي هي 16 غرام، يعني معبره اخواتي 2 تاع الدقيق ونص. قلت لكم اللي هي بالغرام 350 غرام. غادي ندير خميره الحلوى. انا هنايا الفارينه اخواتي راني مغربلتها، غير لا ليفور شيميك اللي مانيش مغربلتهم، غادي نغربلهم قدامكم لاخاطش نعرفوا هذه فوا دينا هذوك الحبيبات. ها فوالا. وانا البلاط تاعي راني ملبساته بالزبده ودايرت له ملبساته بالزبده ودايرت له الفارينه. علاش؟ ودايرت له هذا بابي كويسون. نورمالمون ما نديرش هذا البابي كويسون باسكو انا المول تاعي شوفوا كي داير منتقب تاع لي بات سابلي، وانا من هذه فيه القاعده، هذه القاعده التحتانيه اللي تطلع درت فيه هذا. من الاحسن ديروا القاعده اللي تطلع. والمول القطر تاعه 28 سنتيمتر. غادي انايا نروح ندربها كيما هكا، نكمل الفرينه تاعي كيما هاك نخلطها ونوريكم القوام. ها ولا الخليط تاعي نفرغه في المول اخواتي كيما هاك. واحد الرائحه تاع البرتقال والليمون، قشور الليمون، والله يا اخواتي صدقوني رائعه. بروحها هاد الكيكه تجي رائعه بزاف. ان شاء الله تجربوها وتردوا لي في الكومنتير، ونكونوا الوصفات تاعي ان شاء الله يكونوا يعجبوكم كيما هاك. مادام الموسم تاع هاد لي فخوي راهم عندنا ما شاء الله، نستغلوهم من يكونوا هكا، من يكونوا في وقتهم نستغلوهم. ميم وليداتنا يبغوا هاد لي طاختوبون. نسقمها كيما هكا اخواتي، هكا نسقمها ونجو نروحو نقشرو التفاح. اخواتي بعد ما قشرت التفاح تاعي درت 2 حبات، انا ما قدونيش نزيد الثالثه، انا درت مقدار تاع 2 ولا ما قدتنيش في المول غادي ندير 3. انا هنايا درت التفاح ولي درت له شويه تاع عصير تاع الليمون باش ما يكحليش، وهنايا غادي ندير له لافاني، غادي ندير من 2 ساشيات حتى ل3 اخواتي كيما هكا.
باش تعطينا هذيك النكهه تاع. غادي ندير 3. انا اخواتي من عشاق لافاني كيما هكا ونقعدو نلبسو فيه بلافاني كيما دروك انا نجي هنايا اخواتي ونقعدو نستفو التفاح تاعنا كيما انا غادي كاع نستفه كيما اخواتي باش ما نطولش عليكم ونعاودو نولي معاكم. بعد ما اخواتي هولا التفاح تاعنا درنا على شكل ورده كيما ستفته كاع في المول تاعي. غادي نزيد لافاني باش يعطيه نكهه يعطيه ديك النكهه مليحه كيما من الفوق، غير بالفوق اخواتي. وانايا راني مانيش على الفوق، ندخل الكيك تاعي الفوق بارد. غادي عاد كي ندخل الكيكه تاعي اخواتي نشعل على الفرن 180 درجه، نشعلها غير من التحت. كي نشوف الكيك تاعي طلع لي وحمار لي نشعل عليه من الفوق باش يعطي هذاك لو دوغي للتفاح. نروح نطيب اخواتي الكيكه تاعي تاع التفاح ونعاودو نتلاقوا في ان شاء الله من طيب لنا الكيكه، نتلاقوا ان شاء الله بحول الله. بعد ما اخواتي خرجتها من الفوق شعلت لها الفوق باش دات لي لو دوغي تاعي كيما خرجتها. هيا لا اخواتي هي حاميه، درت لها بالبانسو الناباج باش تعطينا هذيك اللمعين. تي لا ما عندكش الناباج اخواتي ديري 2 كويير تاع اسوب، 2 ملعقه تاع كونفيتور، ديرها ملعقه تاع ما، خفيها شويه وديرها كي شغل ناباج. غادي انا نقطع لك اخواتي منها كيكه منها طورطه. هذه صدقوني اخواتي والله تجي ولا اروع. هيا لا اخواتي شوفوا كي تجينا ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله تجربيها، راهي حاميه عاده ان شاء الله تجربيها. هيا لا شوفيها كي جات. ان شاء الله تجربيها تعجبك هذه الوصفه. وصفه خفيفه للشرب القهوه تاع لو غوتي تاع الحشيه لوليادنا. ان شاء الله تجربيها. ان شاء الله هذه الوصفه تاع نهار اليوم يكون عند حسن الظن تاعكم ان شاء الله يا ربي، وتكون عجبتكم هذه الوصفه. نقول لكم في رعايه الله وحفظه، وكاع نشكر كاع المشتركات تاوعي بالتعاليق. راني نرد على حسب ما نجم. نقول لكم شكرا على التعاليق تاعكم، راهم فرحيني. وان شاء الله يا ربي فوق الراس وفوق العين ان شاء الله يا ربي. نتمنى ان شاء الله هاد الوصفات تاوعي، ولا تمنيتوا ولا بغيتوا اي حاجه راني ليكم. نتمنى ان شاء الله يا ربي عجبتكم هذه الوصفه. نقول لكم في رعايه الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته في وصفه اخرى ان شاء الله. السلام.